أيتها السويد، أيها السويديون، يا أصدقاء السويد في القلب، بلادنا ليست في حالة جيدة، لنقلها بلطف. عالمنا ليس في حالة جيدة. بعبارة بسيطة، إنها تتجه نحو الدمار. ولدت عام 1979 في واحدة من أكثر البلدان أمانا وثراء في العالم. الآن بعد مرور نحو 45 عاما فقط، اضطروا لتربية ابني البالغ من العمر 10 سنوات في شيء يشبه إلى حد كبير الغرب البري. بلد مكسور، متفتت، غير آمن وخطير. الأعمال العنيفة والتفجيرات تحدث بمعدل لم يحدث من قبل. الأبرياء يدفعون بأرواحهم. العنف يخيف الشعب بأسره. والخوف وعدم الأمان الذي نشعر به جميعا بالفعل ليس بدون أساس. العديد من الأرواح البريئة قد انطفأت إلى الأبد. المزيد من الأرواح قد دمرت في هذه الأعمال العنيفة الوحشية. الأرواح التي انطفأت والتي دمرتها الجريمة المنظمة الواسعة الانتشار، ولكن أيضا الأرواح التي انطفأت بفعل تقدم الإسلامية في السويد وأوروبا. قتل 2 من السويديين في بروكسل مؤخرا فقط لأنهم كانوا سويديين، لأنهم ارتدوا ألوان السويد. قتلوا على يد إسلامي مهاجر غير شرعي ليس لديه الحق في البقاء في أوروبا أصلا. هناك العديد منا يتساءلون كيف يمكن للأمور لأن تصل إلى هذا الحد؟ كيف يمكن للسويد أن تتحول إلى شكل لا يمكن التعرف عليه في بضعة عقود فقط؟ يجب علينا أن ندرك أن عمليات إطلاق النار والتفجيرات جميعها هي فقط قمة الجبل الجليدي. إنها أعراض لشيء أعمق بكثير، شيء تسامح به المجتمع لعقود. إنها أعراض يجب مكافحتها بكل القوة التي يمكن أن يجمعها مجتمعنا. للأسف هناك أيضا العديد من الذين لم يتحملوا هذه المسؤولية. ربما قد أتيتم إلى هنا فقط للقيام بأعمال إجرامية. ربما قد أتيتم إلى هنا للعيش على المساعدات، للعيش على الأموال التي جمعها السويديون العاملون بالكد والتعب في صندوق الضرائب المشترك. ربما قد أتيتم إلى هنا لأنكم بحاجة إلى الحماية من الحروب أو الاضطهاد، وتعتقدون أنكم يمكنكم العيش هنا مدى الحياة دون التكيف والمساهمة. لماذا ستتكيفون ما دام هناك الكثير من مواطني بلدكم في نفس المنطقة السكنية؟ إنها تشبه البلد الأصلي تماما، ولا يتعين عليكم حتى العمل. ربما تكونون سعداء هنا، لكن الحنين إلى البلد الذي قلتم أنكم اضطررتم للفرار منه قوي جدا، مما يجعلكم تذهبون إليه للاستجمام عدة مرات في العام، أو أن الحنين قوي إلى درجة أن تطالبوا بأن تصبح السويد أكثر تشابها مع الوطن الذي اضطررتم للفرار منه. أنتم تطلبون منا نحن السويديين أن نتكيف مع عاداتكم، أن نتكيف مع وجهة نظر ثقافتك للحكم على الصواب والخطأ، أن نخضع لأوامر إلهك وكتبك المقدسة، وأنه يجب علينا تغيير قوانيننا وتغيير طريقة حياتنا لنجعلك تشعر وكأنك في بيتك. ربما تعتقد أن السويد مكان مناسب لك لخوض الصراعات التي جلبتها معك من وطنك، أن بعض أعدائك قد انتقلوا إلى هنا أيضا حتى تتمكن من مواصلة حربك في شوارعنا. ربما تعتقد أن الفتيات السويديات عاهرات طليقات ولديك الحق في اغتصابهن، أو أن الصبيان السويديين هم أطفال صغار مدللون يمكنك سرقتهم وإذلالهم. قد تشعر أن السويد هي منصة ممتازة بالنسبة لك لإظهار مدى سعادتك وفخرك بأن مواطنيك قد ذبحوا للتو مئات المدنيين، ذبحوا الأطفال والنساء والرجال في عمل إرهابي وحشي. سأكون مستقيما وصادقا تماما. لا أعتقد أنك يجب أن تكون هنا. بالنسبة لي أنت غير مرحب بك في السويد. أعتقد أنك يجب أن تفكر بجدية في الانتقال إلى مكان آخر. لماذا لا تعود إلى بلدك الأصلي حيث الأرجح أنك ستكون أكثر راحة؟
الصبر في حكم القدر. هل لنا من منصف يجلو الخبر؟ كيف كان الحب أو كيف ظهر؟ سحر لحظ أم عن الغيب صدر؟ هامت الأرواح من غير حضر في جمال لاح يوما وانتظر. نحن في الأشباح نقتص الأثر.